بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كومبي ماركة فيسمان، تغيير ال échangeur الرئيسي. فك البراغي، مبين واضح الكيس échangeur الرئيسي. هلا راح تشوفوا معنا كيف طريقة فكه. بس كيف تشد هيك؟ فك هاي الجرة. مثل هذاك، اسحبها. خالص خلص، بس بده فتح هذه العزقتين بيطلع معك كله. ماشي ماشي، فك العزقة الثانية. بدي دوس. شوي شوي على البوري. فك هذا. هيك كمان. فك حساس الحرارة هذا. كيف هيك؟ شوية فازلين هنا قبل ما تشدوا، جيب فازلين حط له شوي. لا هذا ما فازلين، نفس الشيء. شدت. هون الزر هون بيشتغل.